ومع من؟ رمزي. درتي التحاليل؟ وديري حبيبه التحاليل ويحن الله. ها هو دا بيرو د بابا. بيرو نيت. علي. كبير. وليش ما تشد في وجهك؟ ضربت البارح. من ضربتي؟ مع السي هشام. هشام اش داك ليه؟ ماشي وقته، زيدون انا مشغولة. امتى تكوني مساليه؟ دوز عندي غدا للدار، مرحبا بك. عندي repos. شنو السروال ديالي ولا ديالك؟ كيفاش السروال ديالي ولدي؟ شوف je porte pas de سروال. يعني عليك يا العفريته، هي موجده. جاية موجده، تخربيق. Je porte une culotte. بغيت نعرفك شكون انتي. شدي هاتي خدي هذا شي الطوبيس راه هو بالك. قولي للشيفور اللي تيسوق يوصلك حتى للمحطه. انا بغيت ميمو ديالي، بغيت نولد معاك. بعدي مني انا، لا خرجي عليا من داري، خرجي عليا، خرجي عليا. Tu vas pas, lâche-moi. Depuis quand tu te prends pour une daronne, toi? Dounia, s'il te plaît, Habiba, excuse-moi. Excuse-moi, je sais que j'ai merdé. Wallah, je sais que j'ai merdé. Mais je vais changer. Je vais être une bonne maman pour toi. S'il te plaît, Habiba. صافي راه قلت لك انا راه ما جاوبتش، راه كنت مسافرة وصافي. انا غادي نجي لعندك، ما كنكذبش عليك، انت نكون مشغولة وصافي. قطع انا نعاود نعيط لك. ميرسي على يقول لي راه ما عنديش الوقت. Alors le produit شامبو كنتسنى زعما شي حاجة احسن. لا مال شامبو ولا les stars في les États-Unis كيديروا شامبو كيديروا اكثر من هادشي. والله ماما ما كتخلي شي حد يخبي شي حاجة. حاتم راه نجحت له l'opération، هو جاي بغا يدير لك la surprise. كون درتي la surprise كان يسكت لي القلب بالفرحه. ويني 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 على عمر دايما مسكين. كاين عمر، عمر فين هو؟ Oui رانيا. مزيان، عرفتي انت الا ولدتي الولد انت اللي غيولي كلامك كيدور في هاد الدار بوحدك. ولا ما ولدتوش؟ ولا ما ولدتيش اجي تراك انا ما ولداش. يلا اش خاصني دابا؟ يلا ناقصاني شي حاجة؟ شوف بابا، نهار درتي فيه خير وعطيتي ديك l'appartement باش يديرها cabinet، قلت له ما كاين حتى شي مشكل نتعاونوا بيناتنا. انا المشكل اللي عندي ما تنحملش اللي يكذب ولا في الخدمة ديالها، حيت كتبغي خدمتها وكتبغي شنو تدير، وهذا المسلسل هي اللي كاتباه، donc عارفه كل scène l'intention ديالها. تحب راسك ميريكان ولا شنو تطيتي؟ مادموزيل ومعقدة، شكون اللي كتهضر بحال راك انت امام؟ اسمح لي احنا كاع شفاره الحمد لله. يعني دابا شنو هادشي اللي جانا في حقنا ولا شنو؟ ولكن راه هادشي قليل ديالك. وانا راه ما عنديش مشكل علي يبغيني، انا المشكل هو نلقى واحد انا كنبغيه، ودابا منين لقيته غنبقى معاه وما غنخليه لتا شي وحده، فهمتيها؟ نسي عليك الكنازه. انت ما عارفاش الكبده بشحال كتباع والكلوه. شنو بغيتي؟ باش انا خضريتك تبيع شي حاجة منك انت، خذ فلوسها وعاونها هي. لا كنتي. مساوية والو على برا، بيعي شي حاجة من داخل. طلعي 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 هذا. يلا كب. ماما بلاد الصغير ودور كبير وسط. علاش ما نديروش راسنا طلقنا ونعاودو عرس اخر؟ Tendance.